السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو ديال اليوم يلقاكم وانتم في احسن الاحوال، ويدخل عليكم وعلينا هاد العواشر يا رب العالمين بالتيسير والخير ان شاء الله، والصحيحه وراحة البال لكل الام وكل اخت وكل نساء العالم وكل المغربيات والنساء العربيات. اخواتي، اليوم جيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا ديال المعينات ديال رمضان، وشنو الجديد اللي جا، وشنو هما الحويجات اللي جاو في هاد الدورة اللي جيت فيها الكاريفور. صراحة فيها حويجات يستحقوا المشاهدة ويستحقوا نبارطاجيوهم مع الحباب ومع العائلة. هادو كي تشوفوا هادشي الصغير، هادشي الرقيق ديال الكوزينة، بزاف ما هضرتش عليه، فقط غادي يكون تصوير بالبطء باش كل شيء تشوفوه مع الاثمنه. صراحة غزالين. اللي جابني لهنايا هو انني شفت في الجرائد اللي فرقوا علينا، جابوا الماكينة ديال العجينة، ومشيت نشوفها باش نبارطاجيها مع الاخوات، لان شحال من اخت سولاتني ووصاتني على الماكينة ديال العجينة، وهي هذه اخواتي. الصراحة روعه والثمن خيال، انها كانت تدير 200 الاورو ونزلوها ل 79 الاورو. يلا اخوات، قبل ما تسالي هاد ال oferta ولا هاد التخفيض ديال هاد الماكينة ديال العجانه، اللي راه تنعرفوها هي ضرورية تكون في الكوزينة وضرورية للام ولاي سيده بيت انها تعاونها وتساعدها بالوقت، يعني باش كنقصوا علينا بزاف ديال الشقيات. وهنا اخواتي الكوكوت، يعني طنجره الضغط، حتى هي نزلوها ل 49 الاورو، كانت تدير 124 الاورو. وهنايا جيت لهاد البلاصة اللي فيها حتى هو تخفيض، يعني شاركت معكم التخفيضات اللي هما ضروريين. نتوما كتشوفوا هنا هاد الكاسرونه هادي، كتشوفوها بالشبكه، فاش كتفكرنا؟ فكرتنا في ايام رمضان اللي احنا على الابواب ديالو. الله يدخلوا علينا وعليكم بالخير ان شاء الله، والصحيحه والتمام العافية، وان شاء الله رب العالمين يتقبل منا الصيام والقيام ان شاء الله. هذه الشباكيه، شوفوا هذه راها الشباكيه باش نقليو الشباكيه وباش تساعدنا بزاف. عندي بحالها، الصراحة مفيدة بزاف وكتهنيك وكتريحك بزاف ديال الحوايج، ماشي غير في الشباكيه، حتى في القلي ديال البطاطا، يعني عملية. وهنايا اخواتي تتشوفوا معايا هاد ال service ديال المقالي ديال تيفال، اللي هو كان داير 39 الاورو ورجعوه ل 19 اورو، يعني النصف. يعني الصراحة وتقالين يعني في الهزة ديالهم ولا كذلك في الشكل، يعني عمليين. ونزيد اخواتي هنايا اللي شفت ثاني هنايا هاد الشكل ديال الطنجره ديال الضغط، واحد الشكل اخر اللي هو كان داير 39 ورجعوه ل 19 اورو. صراحة هو زوين كيف كتشوفوا، ماشي بحال الاخرى وحده اللي وريتكم الاولى كانت دايرة 124 اورو ونزلوها، هذه شكل اخر. وهنايا مقيله، هنايا ماشي مقالي، هادو كاميلات بالغطايه ديال الزاج، حتى هما يا 11 اورو فاصلة 33، يعني كناخذوا جوج والثالثة فابور، يعني ناخذوا جوجات 11 اورو 11 اورو والثالثة تنديوها فابور، يعني الثالثة gratis. وهادو مقالي تاني في الشكل اخر بالشبكه اللي كنت وريت لكم الاولى، هذيك دايرة 19 اورو، ولكن هاد الشكل هذا ديال هاد المقله اللي بالشبكه حتى هو كناخذوا جوجات وكنديو الثالثة فابور، دايرين فيهم اوفيرطات، يعني ندي جوج نخلص الجات وندي ثلاثة بحال هكا. بحال انا وجارتي مثلا نقدروا نمشيو ناخذوا وحده وحده ونشريو وحده، نقسموها يعني نخلصوها من النص وتديها وحده فينا، ومرة اخرى نمشيو نشريو وحده حاجة اخرى، هكا نتعاونوا مع بعضياتنا اولا نهديوها لشي صديقه ولا. يعني كاينين حويجات زوينين الصراحه. وهاد المقله هذه ثقيلة الاخوات، كتنفع هكا في البطبوط اولا في الطياب ديال اي حاجه. وانتم عارفين هاد الحويجات هادو علاش شاركتهم معاكم، لانهم مهمين بالمناسبة ديال الشهر المبارك، كنستعملوهم بزاف. وهنايا اخواتي اللي جبتكم البلاصة ديال الكيسان، العصير، الرايب، يعني الكل شيء. هاد الكيسان هادو ما فين ما درتوهم وفين ما حطيتوهم يخدموا، دايرين 2.49 اورو، يعني لا غلا على مسكين. هزوا وديروا اللي بغيتو بيهم، ديروهم العصير، ديروهم للرايب، يعني الشريب الماء كذلك هكا كيتسرباو في الطبلة مع الافطار، يعني عمليين. وهادو مقيلات اللي كتعرفوهم غارقين، باش كتصوتي هكا بزاف د الحاجات، اولا كي يفيدوا في السباكيتي، في كاع هذاك الشيء ديال المعجنات، غارقين حتى همايا دايرين 13 اورو وثقالين زوينين. وهنا ما نساوش الطاجين المغربي دائما حاضر في السوبيرات لهنايا في الديار الاوروبيه. هذا الطويجين داير 2.99 الاورو باللوينات والشكيلات. وهنا كنشوفوا مع بعضنا هاد ال moule هذا ديال الزاج اللي راه دايرينهم جوج، الصغير والكبير، بجوج بهم دايرين 6.95 اورو. هادشي اخواتي اللي شفت دابا في كاريفور، يعني اثمنه خيالية وحويجات يعني في المتناول بالنسبة لاي واحد اللي بغى ياخذهم. وهادو الطابيرات اللي دايرين ثلاثة اللي كيتسدوا، يعني سده اللي ما كيدخلها لا برد لا حتى شي حاجه، ما كيتنفسوش، حتى هما دايرين 2.99 اورو. وكذلك هاد الشبكات راكم عارفين ضروري هادو كيكونوا، كنصفيو بهم الزيت، نصفيو الحليب، اي حاجه، دايرين 5.65 اورو. وهادو الطابيرات او لابواطات، كل واحد كيفاش كيسميهم. شوفوا شحال من وحده، يعني دايرين هنايا تقريبا 6 من الصغيرة حتى الكبيره، يعني 6 دايرة 2.99 اورو. راكم عارفين اخواتي هاد الطابيرات ولا البواطات هما كيكونوا عمليين بالنسبة لسيدنا رمضان. وما نساوش المنديل ديال الخبز اللي كانوا والدينا مساكن فاش كيحتاجوا هذا المنديل هذا الخبز، ولا كيقول لك المنديل ديال الخبز راه برد، خصني نوض ندير واحد اخر. امهاتنا الله يعطيهم الصحة كانوا يشقاو في البيوت وكانوا يديروا هاد الحويجات بيديهم وكل شيء، وحنا حاليا الله يقوينا ويقدرنا. يعني اش غنقول لكم، يا ريتنا غير نديروا الوقت الكافي باش نكفيو العائلة ديالنا وننظموها ونربيوها. صراحة الله يعطيهم الصحة والله يجعلها لهم في ميزان حسناتهم. يعني دابا بقات الذكريات ديال هاد الحوايج هادو في العقول ديالنا. هنايا اخواتي هاد الغلايق ديال السوبيرات اولا كل واحد كيفاش تيسميهم، دايرين 12 بياسه اللي دايرين هنايا في هاد البلاصة هادي فين تيبيعوهم ب3.99 اورو. وانتم عارفين هاد الغطايات ديال البلاستيك، لاي بواطه بقات لك هكا حطيتي فيها ماكله اولا حاجة كتسدي عليها بالخف. وهنا اخواتي ما نساوش الزيت ديال نوار الشمس، حتى هو نقصوا فيه، يعني داروا فيه ثمن ناقص 2.05 اورو، والبيدو الكبير داير 13 اورو. هاد الجناح هذا كان قريب لهاد البلاصة هادي اللي فيها المويعنات، وفاش شفت الثمن وداكشي قلت علاش لا نشاركو مع الاخوات باش يعرفوا الاثمنه. وكذلك حتى ال frutos secos اولا هاد الفواكه الجافه اللي هي مخلطه دايرة 1.99 اورو. وهنايا اللوز مقلي 200 غرام تقريبا، هذه دايرة 1.89 اورو اللي دايرة في هاد البلاصة هادي. ها نتوما هنايا انا وريتكم حتى الغرامات باش يكون كل شيء واضح لكم. تنتمنى اخواتي الفيديو ينال اعجابكم ونكون قربتكم من كل حاجة بغيتو تستافدوا منها ونستافد منها حتى انا معكم اخواتي. هنا هاد الكويسات هادو اللي داروهم جدادين صغارين على حسابي، كتشوفوهم حتى هما اللي دايرينهم الرايب او هكا هادشي ديال المقبلات. الصراحة زوينين تا هما وصغارين، يعني محبوبين، دايرين 1.99 اورو. وهنا ما ننساش هاد البلاصة ديال القراعي ديال العطريه او هكا اي حاجة بغينا نديروها فيها. يعني هنايا دايرين ليهم اثمنه تا همايا ناقصه 1.25 اورو اللي دايرين هاد القريعات هادو اللي وريتكم هنايا. وهاد الشكل هذا اللي شوية كبير ندير 79 سنتيم. هادو كبارين على الاولين اللي وريتكم، دايرين 99 سنتيم. وهادو بحال الشكل الاول اللي شفت 99 سنتيم، تا هما عندهم الغلاقه بحال اللي كيتسدوا ما تيتنفسوش، بحال هادو تيليقوا لديك العطريه اللي كتبغيها تحافظ على النكهة ديالها، بحال القرفه بحال القهوة. هادو كيكونوا مفيدين ليها لانها كتسد بديك السداده اللي ما كتخليش حتى شي ريحه تدخل لهذيك العطريه اللي كنبغيوها تبقى محافظة على الذوق ديالها. هنا اخواتي هاد الكاميلات هادو ولا هاد المقلات اللي عندهم الغطايه هادو صراحة كيعجبوني وخديت منهم وما ندمتش عليهم. الثمن ديالهم ماشي زعما ماشي خسارة فيهم، صراحة زوينين. واللي لقيت هنايا هاد ال pack ديال الطواصل هو اللي دايرين فيه oferta 29 اورو ل 12 pieza اللي كاينه في الكرتونه. هذا هو الشكل اللي كاين، ها نتوما كتشوفوا اخواتي 29.99 12 pieza اللي كاينه في الكرتونه. وهنايا البانيني حتى هو جابوه، وكنتم عارفين هذا البانيني او لا كل واش كيفاش كيسميها، حتى هي داروا فيها التخفيض. اللي كتعجبني هي 2000 واط اللي فيها انها مزيانه، دايرة 39 الاورو. اللي محتاجه ليها تمشي تاخذها، راكم عارفين العواشر هادي وهاد الحويجات كاملين اللي ذكرت لكم انهم راهم ضروريين لينا في الشهر المبارك. الله يدخلوا علينا وعليكم بالخير والتيسير ان شاء الله، والقيام والصيام باذن الله. اخواتي هنايا الفيديو ديالي سالا، وتنتمنى اخواتي تبارطاجيوه مع العائلة والحباب، ونكون خفيفة على قلوبكم، وإن شاء الله إلى فيديو قادم بإذن الله. وشكرا لكم على المتابعة وعلى المشاهدة. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك والتعليق اللي كتخليه ليا دائما، كيخليني نبحث لكم على الجديد ويخليني نشارك معكم حوايج اللي هي زوينة وكتعجبني. قبل من انا الاولى عاد كنبغي نبارطاجيها مع خواتاتي وخوتي. شكرا لكم مرة اخرى، وان شاء الله الله يدخل علينا وعليكم هاد العواشر بالتيسير والخير ان شاء الله. السلام عليكم اخواتي، والى فيديو قادم ان شاء الله.